السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما غادي نشارك معكم واحد الكيكه بمذاق الشوكولا، كتجي هماويه لذيذة غير بجوج البيضات وبكميه وفيرة ما تشبعوش منها. غادي ندوزو للطريقة. عندنا جوج ديال البيضات، عندنا كاس قل ربع ديال السكر، غادي نخلطو كلشي مزيان. غادي نزيدو كاس الا ربع ديال الزيت، عندنا واحد الخنشه ديال vanille. مع التحريك المستمر غادي نزيدو كاس الا ربع ديال الحليب، ضروري المكونات نكونوا مخرجينها من الثلاجة قبل. من بعد غادي نزيدو كاس الاول ديال الدقيق، وعندنا واحد ال sachet ديال الكاكاو المر من النوعية الجيدة، عندنا الكاس الثاني ضروري المقياس بكياس ديال العنبه، عندنا جوج كيسان ونص ديال الطحين اللي خدات لي هاد الكيكه، وجوج خنيشات ديال خميره ديال الحلوة. غادي نخلطو مزيان حتى نتحصلوا على هذا القوام. من بعد غادي نزيدو معلقه كبيرة ديال الخل، هي اللي كتعطينا واحد الهشاشه رائعة للحلوه. عندنا ال moule اللي غادي ندخلوه الفران، دهنته بشوية ديال الزبدة شوية ديال الدقيق، صبيت فيه الكيكه، غادي ندخلوه الفران، غادي نقص عليه النار حتى ندير الريحة ديال الكيكه عاد نحل عليها. من بعد ما خرجتها من الفران سقيتها بكاس ديال الحليب والكاكاو الحلو، سقيوها مزيان البنات باش تجيكم مشربه. طلعت crème chantilly بلا سكر البنات، راه فيه السكر باش ما يجيش حلو بزاف. من بعد خليت الكيكه ديالي حتى بردت مزيان، عاد درت عليها crème chantilly، غادي نملسها كاملة. من بعد عندي دانيت وشوكولا درتها فوقها غير بملعقة صغيرة، انا كنطلعو كنضرب في الكيكه حتى عطاتنا هاد الديكور، كيجي رائع صراحة، كيجي top البنات، غير جربوها على ضمانتي ما تشبعوش منها، وكتجي لذيذة مشربه هماويه، وغير بجوج ديال البيضات كتعطينا كمية وفيرة. غادي نقطعها معكم تشوفها كيفاش جات من الداخل، رائعة رائعة، غير جربوها، واحد المذاق رائع ديال الشوكولا ودانيت شوكولا كيجي top. يلا البنات ما تنساونيش من ال partage و les likes، تهلاو في راسكم، السلام عليكم.